إذا تلاحظون أحبتي المتابعين الشكل النهائي للطبق طلع ويانا بهاي الصورة. اعتذر على هذا المنظر اخوتي، بس هاي مال ذبها هيجي حرام. مساء الخير عليكم، شلونكم؟ يا رب الكل بخير وصحة وسلامة. اللي أول مرة دي يدخل هذا القناة حتى يشوف هذا الفيديو، أنا اسمي الشيف ليث. أتمنى تنضم إلى عائلتنا وتتابع جميع الوصفات وتسوي سبسكرايب للقناة ولايك للفيديو حتى يوصل لك كل شيء جديد. اليوم طبختنا هي الفاصولية البيضة اليابسة، راح نقدمها إن شاء الله بطريقة جدا لذيذة. راح أقدم لكم إياها على طريقتي مثل ما أني أطبخها دائما. طبعا طعم جدا لذيذ يطلع، وإن شاء الله راح نطبخها سوا وحنتعلمها سوا. ما أحب أطول عليكم، تابعوا الوصفة، كل الحب لكم. رجعت وياكم أحبتي. إذا تلاحظون هنا عندنا الفاصولية البيضة منقع 12 ساعة طبعا، ويا السلك كل شيء ما حطيت، بس شوية تستوي تحسوها استوت كافي طفوها، لأنه راح نسويها هسه وراح نطبخها ويا باقي المكونات فحتى لا تنمرد ويانا. وهنا عندنا اللحم. طبعا اللحم إذا تشوفون أنا هنا مستخدم الزنود مقطعة بهذا الشكل. الزنود أنا كل شيء ما مسوي لها، طبعا مجرد سلقتها وغسلتها، ومثل ما تلاحظون طلعت ويانا بهذا الشكل اللي تشوفوه قدامكم. لا حطيت ملح ولا حطيت أي نوع بهارات، بس سلقتها. طبعا سلقتها ما يقارب من 50 إلى 60 دقيقة. وهنا عندنا كيلو لحم ما يقارب باونين وربع. طبعا اي نوع لحم تقدرون تستخدمون، واي كمية انتم اللي تحبوها تقدرون تستخدموها. واذا ما تحبوها باللحم تقدرون ايضا تسووها بالدجاج، ماكو اي مشكلة، بس هي طبعا الطعم الافضل باللحم. طبعا عندنا عصير الطماطة هنا نص كيلو ما يقارب باون وشوية، غسلناها وقطعناها وحطيناها بالخلاط. مثل ما تشوفون طلعت صارت ويانا عصير، هم راح نستخدمها للمرقة. هسه نجي على البهارات. طبعا مثل ما تلاحظون عندنا نص معلقة شاي كمون، وايضا عندنا معلقة شاي بابريكا باردة، وايضا عندنا نص معلقة شاي فلفل الاسود، وايضا هنا عندنا ملعقتين اكل من المعجون. طبعا هنا عندنا الفلفل الاحمر الحار، اذا تلاحظون هو يابس. طبعا هذا حسب الرغبة، اكو ناس ما تحبها سبايسي تقدر تستغني عنه، واكو ناس يعجبها شوية سبايسي تقدر تضيف 2 أو 3، بس اني احبها تكون شوية سبايسي، فراح اخلي 5 من الفلفل الاحمر الحار اليابس. وايضا هنا عندنا الثوم، طبعا جدا ضروري، هواية طيب ويا الفاصوليا البيضاء. راح استخدم الثوم ما يقارب 6 أو 7. وايضا هنا عندنا النومي بصرة. طبعا النومي بصرة جدا ينطي طعم لذيذ للفاصولية، بس ما راح نضيفه رأسا وياها، راح نخليه اخير ربع ساعة او اخير 20 دقيقة للطبخة، لانه ما نريد الطعم مالته كلش يطغي، نريد بس شوية ينطي طعم حموضة. اذا تلاحظون هنا عندي قطعة يم ماجي راح استخدمه وياها. طبعا الماجي ينطي طعم كلش طيب ويا المرقة. اللي ما عنده ماجي يقدر يستخدم الملح، ملعقة شاي ملح او حسب الرغبة طبعا. وهنا عندنا مثل ما تلاحظون ربع كوب زيت الزيتون. طبعا لازم يكون زيت الزيتون يتحمل درجات حرارة الطبخ، لانه اكو فقط للصالة، لازم تجيبون مع الطبخ. وهنا عندنا بصلة مقطعة بهذا الشكل اذا تشوفون. هاي كل المكونات، هسه نجي راح نطبخها سوا، تابعوا الوصفة. رجعت وياكم احبتي. اذا تلاحظون هنا عندنا زيت الزيتون، راح نخليه بعد ما ضفنا زيت الزيتون ننتظره يحمى شوية. هسه راح نضيف قطع اللحم، راح نخليها ايضا تنحمس شوية وتاخذ لون جميل. بعد ما انحمست ما يقارب 3 دقائق راح نضيف البصل، راح نحمسه ويا اللحم. ايضا هنا عندنا الثوم راح نخليه. طبعا من هسه بدأت الرائحة الطيبة تطلع، بعدني ما ضايف اي بهارات اني. طبعا عندنا هنا قطع الماجي، نحاول شوية نفتتهم نسويهم قطع صغيرة. طبعا هسه نضيف جميع البهارات من تنحمس تنطي طعم كلش طيب، فنحاول نحمسها ويا اللحم. وايضا عندنا البابريكا. طبعا اخر شي نضيف المعجون، نحاول نقلبها حتى المواد كلها تنحمس سوا. طبعا اخر شي راح نضيف مرقة الطماطة.
طبعا راح نتركها فد دقيقتين او 3 بس تفور، وبعدين راح نضيف الفاصوليا ونضيف نشوف ايش قد تحتاج مي حار راح نضيف لها. قبضوها وعوفوها فد دقيقتين 3. بعد ما قامت تفور مثل ما تلاحظون هسه نضيف الفاصوليا. هسه راح نضيف فد كاسة ونص مي. واذا شفتوا تحتاج مي بعد تقدرون تضيفوا لها، بس مو هسه، ورا ما تفور شوية اذا شفتوها تحتاج مي ضيفوا. هسه راح نتركها حتى تستوي ما يقارب 20 دقيقة. اصدقائي واخوتي اذا تلاحظون طبعا تشوفون هاي الفورة هاي مال طماطة، طبعا الافضل تشيلوها. طبعا المعجون همينه يطلع بيه، بس المعجون ما يطلع بيه لانه نحمسه، اذا ما تحمسه المعجون ورأسا تخليه بالمرقة همينه راح يطلع هيجي بيه. بس الطماطة لانه ما انحمست هواية فطلعت هاي الوغف الفوق. راح نتركه يستوي على نار مو كلش عالية، نار متوسطة. طبعا هسه راح نضيف النومي بصرة مزرفيه من جهتين، طبعا من هاي الصفحة ومن هاي الصفحة الثانية راح نضيفهم للمرقة. طبعا ما يقارب بعد مرور 35 دقيقة. طبعا اذا تلاحظون صارت وياي بهذا الشكل، هي استوت نهائيا، بس تقريبا قبل 10 دقائق او 15 دقيقة ضفت لها نص كوب مي محتاجة. طبعا انتو حسب شلون ما تريدوها، بس اني شفتها محتاجة مي فضفت نص كوب مي. طبعا هسه اجينا راح نطبخ الرز. كل المواد اللي نحتاجها مثل ما تلاحظون هي قدامكم. طبعا هنا عندنا ملح حسب الرغبة، وهنا ربع قالب من الزبدة، وايضا هنا عندنا الشعرية. طبعا شعرية نص كوب حسب الرغبة، اللي ما يحب شعرية ويا الرز او التمن لا يسويها. وايضا هنا عندي كوبين من الرز البسمتي. طبعا ما يحتاج تنقيع الرز البسمتي، مجرد ما اغسله وانشفه من المي اطبخه رأسا. فانتو اذا عندكم هذا الرز تقدرون تطبخوه بهاي الطريقة، واذا عندكم غير رز بعد انتو اعرف بالرز اللي عندكم، لانه كل رز طبخته شكل. طبعا هنا عندي سوب اللحم، المي اللي سلقت بيه اللحم صفيته وراح استخدمه للتمن. طبعا المقدار هو كوبين ونص. هنا عندي طبعا هو بالعادة الكل كوب رز كوب مي، بس هنا لانه عندي شعرية راح تاخذ مي فسويته كوبين ونص، النص الزايد هو للشعرية. يلا خلونا نبلش بالتمن. طبعا بالبداية نضيف الزبد. هسه نضيف الشعرية نحمسها شوية. طبعا الافضل تبقون تقلبون الشعرية حتى الكل يستوي. طبعا مثل ما تلاحظون بس شوية تصفر. هسه نضيف التمن. ايضا التمن همين لازم ينحمس شوية فالدقيقتين 3. طبعا اللي يسأل ويقول انا ليش طبخت الرز بالزبت، طبعا الزبت اول شي ينطي طعم طيب، وثاني شي ينطي طراوة للتمن مو طبيعية، وثالث شي اذا التمن بات وبقى لي ثاني يوم من تجون تحموه راح تشوفوها الحباية جدا طرية ما راح تكون يابسة. واللي يسأل ايضا ليش انا دا احمس التمن، طبعا احمسه لانه حتى الحباية لا تتكسر ويانا. اللي متابع فيديوهاتي يعرف اني اسوي التمن بهاي الطريقة. هسه راح نضيف السوب. عندنا ملح طبعا حسب الرغبة. راح نتركه تقريبا من 5 دقائق الى 7 دقائق يستوي، وبعدين نشوف الخطوة اللي وراها. طبعا اذا تلاحظون التمن بعد ما نشف من المي صار ويانا بهذا الشكل. هسه شوية نقلبه. مثل ما شفتوا اعزائي التمن نشف من المي نهائيا، طبعا لازم ينشف من المي. هسه نقبضه وراح نطفيه
بقوه على نفس النار اللي كان دي ينطبخ عليها، بس مجرد طفوه وقبغوه لمدة 20 دقيقة. ورا 20 دقيقة ان شاء الله تفتحون القبغ راح تشوفوه شلون راح يطلع وياكم. بعد مرور 20 دقيقة على التمن هسه نقلبه. اذا تلاحظون احبتي المتابعين الشكل النهائي للطبق طلع ويانا بهاي الصورة. اتمنى يا رب ينال رضاكم ويعجبكم. رجعت وياكم اعزائي المتابعين بعد ما شفنا الطبخة شلون طلعت سوا. هسه اجى وقت التذوق. ما احب اطول عليكم لانه ميت من الجوع. خلوني اتذوق. طبعا من البداية خلي نشوف اليابسة شلون طلعت او مرقة الفاصولية. يعني شو احكي لكم على الطعم؟ الطعم كلش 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 طيب ولذيذة بشكل ما ينوصف. انصح بصراحة كلش انصح تطبخوها بالزنود، لان الزنود ذابة الطعم مالتها طالع فد شي ما ينوصف. وهذا الفلفل اللي حطيناه اذا تلاحظون هذا الفلفل اليابس طبعا نعطي طعم. ان شاء الله راح تجربوها وراح تتذكروني. طبخه تجنن. وايضا طبعا نومي بصره الحموضه مالته مو كلش قويه لان حطيناه اخير شيء، يعني شيء على شيء. ما ينشبع من عندها الفاصوليه. خلينا نضيفها ويا التمن. ويلي أنا دائما أطبخ الفاصوليا بصراحة، بس هالمرة يمكن لأنه دا أصورها لكم اعتنيت بها هواية طالع طعم كلش لذيذ. هواية طيب التمن أيضا، خاصة من طبخناه بالمي مال الزنود، يعني نعطي طعم كلش طيب. خلينا نشوف اللحم. شوف اللحم شلون. طبعا اذا تلاحظون اللحم مايع. طبعا انا اعتذر على هذا المنظر اخوتي، بس هاي مال ذبها هيجي حرام. هذا المخ جوا حرام يروح. وياها بصل هاي. اويلي يلا هاي اخير لقمة. يعني صدق طيبة. انصح كل واحد يسويها بهاي الطريقة لانه الطبق طلع يجنن. بالاخير حبايب ما احب اطول عليكم اكثر. كل الحب لكم وتحياتي لكل اللي يشوف هذا الفيديو. اتمنى تشتركون بالقناة، تسوون لايك للفيديو وتنشرون هذا الفيديو، وربي يحفظكم ويبعد عليكم كل شر، وتابعوا الوصفات الجاية. تحياتي وحبي لكم، اخوكم الشيف ليث. مع السلامة.